بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأستاذ عبد العزيز الحامد، معلم الحاسب الآلي في المرحلة الثانوية للحاسب وتقنية المعلومات واحد. اليوم بإذن الله حنتكلم عن آخر درس في الوحدة السابعة، وحدة البرمجة بلغة الفيجوال بيسك، وحنتعلم حاجات مهمة جدا ومفيدة للدروس العملية في الدروس القادمة بإذن الله. وحناخذ بعض الأوامر الأساسية في لغة فيجوال بيسك. بعض الأوامر الأساسية في لغة فيجوال بيسك اللي حناخذ عنها أشياء وحنطبقها بإذن الله في الدروس العملية. أولا معرفة أوامر الإدخال وأوامر إخراج المعلومات. ثانيا معرفة أمر الإسناد. إيش يعني أمر إسناد؟ بعد كده حناخذ فكرة عن الجمل الشرطية وإيش معنى الجمل الشرطية. وبعدين حناخذ حلقات التكرار وليش نقدر نستفيد من حلقات التكرار هذه. آخر شيء اللي هو حنتعرف على حاجة اسمها المصفوفات. أوامر إدخال البيانات وإخراج المعلومات. عندنا إدخال البيانات بواسطة الأمر input box. طبعا من الاسم input box يعني تظهر لك بوكس أو نافذة تدخل فيها البيانات. إدخال البيانات الانبوت بوكس لإدخال البيانات، ونافذة تظهر تكون فيها مساحة لإدخال هذه البيانات. مثلا لو أنا عرفت يوزر نيم از انتجر وقلت للمستخدم أدخل اسم المستخدم، أقدر أخلي الانبوت بوكس تظهر له كنافذة وهو تظهر الرسالة فضلا أدخل اسم المستخدم، ولازم أسجل علامات التنصيص عشان أقدر أكتب الكلام بالعربي أو الرسالة اللي أنا أبغاها تظهر. حتظهر زي هذا الشكل بالضبط. هتكون الانبوت بوكس نافذة وداخلها الرسالة ثم علامة التكست بوكس اللي تسمح للمستخدم بإدخال بعض البيانات. هذا بالنسبة للأمر input box. نجي لأدوات أو أداة لإخراج المعلومات وهي المسج بوكس. وظيفتها نفس وظيفة الانبوت بوكس بس ما حيكون فيها تكست بوكس لإدخال المعلومات. ليش؟ لأنها عكسها، هي لإخراج المعلومات. مثلا لو قلنا للمستخدم أنك أدخلت كلمة سر خاطئة ونبغى نظهر له رسالة في مسج بوكس، حتظهر بنفس الطريقة هذه نافذة فيها بس بوتون موافق أو زر للضغط موافق بدون أي شيء، فقط الرسالة اللي أنت تبغاها. طبعا حتكتب مسج بوكس بعدين تفتح أقواس وبعدين تكتب داخلها الرسالة. إذا أنت كنت مخزن الرسالة أو قيمة المتغير في البداية، مجرد ما تحط المتغير على طول يظهر للمستخدم. لكن لو كنت تبغى تكتب الرسالة لازم تحط علامات التنصيص. هذا بالنسبة لأوامر إدخال البيانات وإخراج المعلومات. عندنا الانبوت بوكس وعندنا المسج بوكس. الانبوت بوكس لإدخال المعلومات البيانات، والمسج بوكس لإخراج المعلومات. عندنا حاجة اسمها أمر الإسناد. لنفترض إنه أنا عرفت متغير قيمته أو اسمه x dim x as integer، عرفتك عدد صحيح. تمام. لو أنا أبغى أعطي المتغير هذا قيمة، مثلا أخلي x يساوي 20 أو x يساوي 500 أو x يساوي 30، هذه الجملة البرمجية اللي أنا أعطي فيها المتغير قيمة عددية أو قيمة نصية، هذه اسمها أمر إسناد، بحيث أنه أنا أسند للمتغير المتغير هذا قيمة عددية أو نصية. فمجرد ما أكتب مثلا أنا معرف dim name as string كمتغير نصي، أجي أقول name يساوي علامات تنصيص نور، فأنا أسندت للنيم قيمة نور. ونفس الشيء لو قلت dim num as integer وبعدين أسندت له علامة رقم 10، وبكذا أنا أعطيت المتغير هذا قيمة. هذا هو أمر الإسناد اللي أنا أتكلم عنه. الآن عندنا حاجة مهمة جدا اللي هي الجمل الشرطية. الجمل الشرطية عندنا نوعين. عندنا الجمل الشرطية if والجمل الشرطية select case. طبعا الجمل الشرطية if إذا كان عندك شروط، وحسب الجملة الشرطية أنت تعطي في البرمجة هذه الجمل الشرطية. إذا كان عندك if هتحتاج تختار هي من أي نوع. مثلا إذا كان عندك if وذن أنت هتحتاج فقط أنه أنت تكون مطالب بشرط واحد وأمر برمجي واحد. لكن لو كان عندك if then وend if هنا حيكون عندك شرط واحد وأكثر من أمر. لكن لو كان عندك if
then وإلس. لو كنت حتستعمل أكثر من شرط أو شرط كان صحيح وأمر كان يعني إذا كان الشرط صحيح وإذا كان الشرط خاطئ. إذا كان الشرط صحيح حينفذ أمر، وإذا كان الشرط خاطئ حينفذ أمر ثاني. آخر شيء اللي هي if then وإلس. if حتكون أكثر من شرط مع أكثر من أمر، يعني كل شرط حيكون له أمر مخصص. مثلا عندنا إذا كان نبغى نطبع درجات الطلاب أو تقييم الطلاب حسب الدرجات، إذا الدرجة مثلا من 50 إلى 60 أطبع مقبول، وإذا من 60 إلى 70 أطبع ممتاز. كل قيمة أو كل شرط له أمر محدد. هذا بالنسبة للجمل الشرطية if. عندنا الجمل الشرطية select case، نفس الوظيفة حقت الإف الأخيرة اللي هي أكثر من أمر وأكثر من شرط. إذا كان الكيس هذا الخاص فيه له شرط معين فينفذ الأمر الخاص فيها. هذا بالنسبة للجمل الشرطية. عندنا حاجة اسمها حلقات التكرار. حلقات التكرار هذه جملة برمجية تكرر الأمر البرمجي طالما كان في شرط معين لا زال صحيح. أول الحلقات التكرار هذه عندنا الأمر for next. الأمر for next إذا كان عندك شرط معين وتبغى تنفذ الأمر هذا طالما إنه الشرط هذا لا زال متاح، فيقول لك for مثلا الطلاب اللي درجتهم أعلى من 90 next أطبع 100. فكل طالب حيمر عليه درجته أعلى من 90 حيطبع له ممتاز. تمام. الأمر do while نفس أمر for next لكن بالعكس، إذا كنت تبغى تنفذ الأمر أول وطالما إنه الشرط لا زال متاح، يقول لك أول شيء نفذ الأمر بعدين شوف الشرط إذا كان متاح أو لا. إذا كان الشرط مختل فيوقف تنفيذ الأمر، لكن أول شيء ينفذ الأمر. هذا بالنسبة لحلقات التكرار، وهي عبارة عن تكرار للأوامر البرمجية حسب شرط معين. عندنا حاجة اسمها المصفوفات، حنتكلم عنها بشوية تفصيل عشان هذه مهمة جدا، لأنه لو مرت علينا في الاختبار نعرف نحلها بإذن الله. مثلا لو كان عندك درجات 100 طالب تريد عمل بعض الإحصائيات عليها كمعرفة المتوسط وأعلى درجة وأقل درجة، كيف راح تخزن الدرجات؟ هل من المعقول انك تكتب لكل درجة DIM X as integer مثلا Y ل100 معرف؟ يعني حتكتب الجمل البرمجية 100 مرة عشان تخزنها؟ هذا غير معقول. لكن عندنا في فيجوال بيسك عندنا حاجة اسمها المصفوفات. المصفوفات هي ايش؟ مجموعة من المتغيرات لها الاسم نفسه ونوع البيانات نفسه، ويتم تعريفها في جملة واحدة. بدل ما تكتب 100 جملة تعرف فيها حتكتب في جملة واحدة اللي هي تعرف فيها. عندنا فوائد مهمة جدا للمصفوفات. أول شيء توفر علينا الوقت والجهد إذا كنا حنعرف 100 متغير، تمام. وثاني شيء نقدر نستخدم أوامر التكرار ونتعامل مع المصفوفات بسهولة. وكما يؤدي استخدام المصفوفات إلى صغر حجم البرنامج، بدل ما تكتب 100 جملة برمجية حتكتب جملة واحدة بحجم صغير تفيدك في حجم البرنامج. طيب كيف نتعامل مع المصفوفات؟ إذا كان عندنا مثلا DIM A as integer، إذا عرفنا مصفوفة فيها 9 عناصر، معناته المصفوفة حيكون فيها 10 أعداد، لأنه إحنا حنبدأ من الصفر. هذا مثال مهم جدا. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عناصر حنعرفها بعدد 9. ليش 9؟ لأنه إحنا نبدأ من الصفر، فحيكون الرقم هذا عدد عناصر المصفوفة ناقص 1 اللي هو رقم التعريف. وبكذا نكون أنهينا من درس اليوم ومن الوحدة السابعة. نلتقيكم بإذن الله في الدروس العملية. شاكر ومقدر لاستماعكم.